الحمد لله والشكر، خلصنا اليوم. تعبت حيل، كلش تعبت. عايدنا الاصدقاء، عايدنا جوارينا، عايدنا المنطقة كلها. هم زين مو اجيت وما لقيت جهال اختي موجودين. احسن شيء الف راسي وانام. هو العيد فرصه، العيد ساعة واحده. انا خلصان من العماله، روحي روحي خلصانه، انه ما القى واحد ينام، ويوميا من 4:30 اقعد. خلي الف راسي وانام. يا الله. اي محل من خالتي الخيط عيدية من كل خوالي، بس انت بقيت. خلنا ناخذ منها حمرا، شوف ايش قد. خالو خالو، اعطينا عيدية، خوالي كلهم اعطانا عيدية، بس انت ما منطيني. شلون؟ اعطينا عيدية، خوالي كلهم اعطانا، بس انت ما منطيني. وانتم يمتى اجيتوا؟ هسه جينا. وهسه انت وقتك يا خالو، والله نايم لنوم انا. لا ابغى بس هذا الربع. شنو ربع؟ 25. شلون؟ تريد 25؟ وقع احنا من الصبح للعصر ندق عماله قول الله نحصله 25، وانت هل قدوتك تريد 25؟ امشي يلا امشي امشي، هذا ربع تريد تاخذه تريد ما تاخذه، امشي يلا. يا روح انت ربع، كنا ما شايف رباعك. عم والله جال متعافي صديق كذب، هو وين درب الربع؟ قال غير يوصلك من منطقة لمنطقه، كانوا يعطونا 25 دينار ومتعافي. جهال متعافي، هذا من يكبر ايش قد يريد؟ 100 ايش قد؟ خلينا ننام حسين. زين هذا خالو هنا، خل اخذ منه عيدية. خالو خالو. خالو. هذا اعطيني عيدية. نطلع عماله؟ اعطيني عيدية. عيدية؟ مستوى اعطيتهم عيدية. اعطيت العباس. طيب. خوش. هو بس هذا الربع عندي. تردين ولا لا؟ شنو ربع؟ اعطيني 10 20. والله خال جلف. جلف؟ اي والله صدق جلف، نوب اللي اربعة صار جلف، صدق جلف، والله متعافين دوري الجهال، حتى رباعه قاموا ما ياخذونه، يلا هو انا هم جلف، شلون انا ما ادري. خالو خالو ورق ورق. خالو شو ورق؟ خالو ما اول يوم بالعيد شنو تتورق؟ اعطيني عيدية. خالو ادري اول يوم العيد ما شاء الله حتى ما شبع نوم، بس ما حددتي ايش قد انطيك عيدية، غير تسولفين لي ايش قد انطيك؟ خالو اعطيني 10 فوق 10 15. 10 15. خالو كذب عليك، ما عنده 10 15، لين مفلس، وعندي بس هذا الربع. يفيدك تاخذيه، لو ما يفيدك تخلينه يرجع لاهله. ايش قلتي؟ يفيدك تاخذينه؟ شنو ربع؟ خلي يفيدك هذا الربع. شو اسوي بالربع؟ هسه شنو القضية؟ يمك يم النومة ما ادري شو، انت بقيت حاير وانا بقيت حاير بنومتي، انت لا احد يقبل ياخذك ولا انا شبعت نوم. شو مشكلة؟ اروح انام يم الجيران، شو؟ خلنا ننام والله كريم. خالو خالو يلا زوع زوع. ها؟ زوع زوع، انا بدي عيدية. تريد عيدية؟ إيه. شو ازوع؟ زوع عيدية، بدي اروح يا صعبان المسبح. هذول جماعتك ايش قد شايلين وياهم عيدية؟ اهل المسبح ايش قد يردون فلوس؟ سولف لي. شو طلع من ايدك يلا اعطيني اياه. انا عندي هذا الربع، يفيدك يطببوك للمسبح لو ما يفيدك؟ خل اروح، شنو ربع؟ راح اشوف الخيش جيت فيها من احسن. لا والله. وانا اقول ليش الجهال سمران ترى قاضين 24 ساعة يسبحون بالخيس، ومن يجي العيد يصير فرصتهم يروحون المسبح على مود سد المجاري، هم زين ما راح الربع. هسه شنو الموضوع؟ وين انام؟ فوق البيتونه؟ والله ما ادري، خلينا ننام. خالو خالو اعطيني عيدية ربع. ها؟ عيدية ربع. وانت منين طحت؟ من فوق الزرق ومنين؟ انا شنو وقعت من الشرب؟ اعطيني ربع عيدية. هو بس هذا الربع، واجي رزقه راح يطلع على باب الله، هاك اياه والله وياك، بعد لا تجيني، شو تسوي انت الربع؟ اي تشتري بيه مسدس. مسدس، تروح اشتري بهذا الربع وكتل الوادم كلهم. الله وياك، الله وياك، روح. هذا راح يشتري بالربع مسدس وراح يفقس عيون العالم كلها. هسه هذا الربع فرجت عليه وراح من جيبي، زين انا شو وقت تفرج علي وانام؟ خل اروح يم صديق انام وهي تصبح. يا الله.